افتح الباب ولك، اجى المعلم. تفضل معلم، مش لازمك. افتح الباب معي الشيخ اخو على المزرعة. تمام، بس ثواني يا حرس. معلم، في اثنين عم بيقولوا انه اخوه لصاحب المزرعة. ايش معلم، افوتن؟ لك ايش عم بصير لك؟ معلم ما في شغله فاضي. وين راح هدول؟ ولك يا حي الله باخوي ابو عزام، لك والله نورت البلاد، لا تؤاخذنا الشباب ما عرفوك يا حي الله. اهلين اخوي، اهلين اخوي، نورت مزرعتك ومطرحك يا حي الله، لا تؤاخذنا الشباب ما عرفوك والله. تفضل، الله حيو، تفضل اخوي ابو عزام تفضل. كل الحواس بتجتهد. يلا اخوي ابو عزام تفضل. لك عادي مغير حلاسك، وين العقال والبريم؟ ايش صاير فيك انت؟ لك والله قصة طويلة يا اخوي، بقى بحكي لك اياها. لك يا قعود هات القهوة للشيخ لاخوي ابو عزام على السريع. اهلا وسهلا بالشيخ. هلا هلا. تفضل شيخ. تفضل اخوي تفضل. والله شغله كويسة. تفضل، اول شيء لحتى اعرفك على المضافة اخوي، بعدين بفرجيك المعمل اللي عملته بغيابك. صح وانا الله يرضى. والله مبينته هالشيخ متسم، بسم الله. والله يا حي الله نورت البلاد بجيتك يا اخوي. تفضل ميت السلامة. من هون من هون من هون تفضل. حي الله برهوم. ميت هلا، نور بيتك ومطرحك، ميت السلامة. يلا بالشيخ، حي الله. تفضل اخوي تفضل، تفضل على الصدر. يا حي الله نورت، تفضل على الصدر. اخوي هذا سيف العيلة، ضليت محتفظ فيه لبين ما تجي انت وتستلمه، صار امانة برقبتك. الله يرحمك يا حجي سوق، انا مبسوط منك لاني عم احتفظ فيه. علق لي اياه. ايه يا ابراهيم، بدك تحكي لي شلون بتبيع رزق ابوك كلياته؟ لك يا اخوي ابو عزام، انا بعت الاراضي كلهم وعمرت هاي المزرعة مثل ما لك شايف، وبالاضافة فيها معمل قهوة. اول شيء اسست بن الاحلام، والله عم بشتغل على ماركة لورما، هي قهوة سريعة التحضير. يعني الحمد لله حتى نستفاد كلياتنا، والحمد لله الشغل ماشي يعني. والله متحضر زيادة على اللزوم، عم تحكي اجنبي كمان. شوي لورما؟ يا اخوي ابو عزام، هاي لورما ماركة القهوة، هي قهوة عربية سريعة التحضير، هيك اسمها، عرفت علي شلون؟ هلا عرفنا من الشغل. شلون امي؟ شلون الاولاد؟ شلون العيلة؟ ان شاء الله الكل بخير. الكل بخير وبسلموا عليك، وان شاء الله الحج بدنا ننزله عن قريب على سوريا. ان شاء الله، لانه انا بصراحة اشتقت للحجة. اهلا وسهلا. شلونك؟ من هو الشاب الحلو هذا؟ هذا ابني جاد. جاد؟ ايه. اهلا يا جاد، شلونك؟ الحمد لله. الله يخلي لك اياه، ما شاء الله صاير شاب. لكن والزرع هون بهالمزرعة؟ قوم لحتى اعمل لك جولة كاملة بالمزرعة وبالمعمل، قوم معي. يا رب. هذه ايدك اخوي. يا رب. تفضل تفضل. ايش هذا يا ابراهيم؟ ايش هالكراتين هدول؟ هذا الصنف يلي قلت لك عليه، هذا هو اللورما. هذا هو؟ هي هي الماركة اللي عم اشتغل عليها. هذا هو، هي هي لورما اللي حكيت لك عنها، هي الماركة اللي عم اشتغل عنها. ايوه. يلا دي الله يسر. تفضل تفضل. تفهم انت؟ خير ايش بي؟ امشي معلم. تفضل شيخ. ولك حاج صعب ضيفني بالقهوة انبقيت. حسابك عندي. حيسيبنا الشيخ شرف فنجان قهوة. انت العادي عملت شغلتك وعملت هيك، حاج ما معي مصاري اضوي. يا عم يضرب، كنت معكم شوالات مصاري. ولك هذا الحارس اللي عندك منين هذا؟ هذا واحد حمار، ان شاء الله بس ما يكون زعجك. والله وقفنا بجي دقيقتين ثلاثة. انا بتصرف. من هون المعمل اخوي يا قعود. يا معلم. حاج بقى شيل هالدله وروح تصرف لي مع الحارس هذاك، بسه قتله وقلعه. تمام معلم. حاج بقى فضحتني. هذا هو المعمل. من هون ابو عزام، من هون. شو هذا كمان؟ هي كمان ماركة لورما، يعني مو بس انا بشتغل بالقهوة، بالكريم الماستر وكثير شغلات راح افرجيك اياها هلا. تفضل افرجيك الماكينة شلون عم تشتغل هون. حتى والاحسن من هيك، نحن عاملين هدول الظروفة 2 جرام قهوة عربية سريعة التحضير، الماركة لورما اللي حكيت لك عنها تحت. هذا فنجان واحد يعني، مو هيك؟ طبعاً، إيه. ذكرني احكي مع الشيخ فيصل بلكي نشحن منه على المملكة. والله يا ريت، ما في مشكلة. هنيك بيشتغل هذا. تمام، ما عندك مشكلة. يلا توكلوا على الله. يعطيكم العافية يا شباب. يا سيدي الله يعطيك الف عافية، مشتغل شغل كويس وعن جد انا مبسوط منك. الحمد لله. انا كان فكري رايح لبعيد انه مروح المصاري. لك لا، شلون اروح هون معقول؟ بعرفك ذكي مثل اخوك. امشي لحتى افرجيك على المزرعة كمان. لا اخوي انا هون حاج، انا تعبت، خلينا نستريح شوي. طيب تمام، تفضل استريح حتى نتغدى. يلا تفضل. انا متحلف له من زمان. تعا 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 تعا، هات اعطيني هي ما تنكسر. هلا بعرفك ايش فيه. يلا برا ولك، برا، يلا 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 ولك كلب. لورما كافيه تقدم لكم تجربة القهوة العربية سريعة التحضير لتعيش جمال الأصالة وسهولة التحضير. لورما كافيه، متعة من التذوق.